هلا مؤتمرات الثاني صار لهم 6 مؤتمرات ما طلعوا منا بنتيجة بطول، وملينا من المؤتمرات كلياتها، والشعب السوري تهجر، نصه تهجر ونصه تقتل ونصه بالمعتقلات، والنص الثاني ميت من الجوع، يعني الامور كلياتها منكوبه منكوبه. بالنسبة لخفض التوتر شيء جيد للشعب، بصير الهدوء وبيعم الأمان إن شاء الله.